مع مين عم تحكي؟ مع مين عم بحكي؟ مع مين عم بحكي برنامج كوميدي، إعداد وسيناريو إلي عبد النور، إخراج وتنفيذ جو كريم. مع مين عم بحكي؟ شو هذا يا عمي؟ ضروري امي تطلعني على التدخيتة. إيش شو هون؟ وهيدي شو؟ شو هاي؟ شو هاي؟ لك أنا المسجلة، روق شوي روق. مسجلة؟ شو يعني مسجلة يعني؟ وين ال USB تبعك انت؟ You mean USB يعني مسبي، شي فيه مسبي، SB يعني مسبي. لك لا لا، ال flash memory، ال flash memory تبعك وين؟ شو يا عيوني؟ شو يا عمري؟ أي memory بدك؟ أنا ميمورياتي رايحين من زمان، ما عندي memory ولا شي، مش عم بتذكر شي. بطارياتي رايحين وولادي ثلاث ارباعهم ضايعين. عندك ولاد كمان؟ يا حبيبي مين بيكونوا ولادك يا عيني؟ الكاسيتات، ما ضل معي إلا كاسيت واحد. شو كاسيت؟ كاسيت للشرب يعني مثلا؟ كاسيت شو كاسيت؟ ما فهمت. يا حبيبي كاسيت يعني شريط، يعني بيحطوا بقلبي كاسيت وبيدوروه. أنا ليكي، أنا وقتها كنت صغير كنت أقضي وقتي على التلفزيون، بس كبرت صرنا كمبيوتر وتليفون، ما مرق هيك يعني علي كتير هيك اشياء قديمة. ايه ما انتو هالجيل ما بتحترموا لا القديم ولا شي، وكل شي بطلت موضته بتكبوه، مشان هيك انا مكبوبة على التخيتة. ومشان هيك انا مكبوب على التدخيتة وراح انقطش. رح تنقطش؟ طب كيف فيني انقذك من الانقطاش؟ ما بعرف، شيلني معك، خدني، حطني معك بالسيارة. وينك يا حبيبي؟ مين عم يحكي هذا؟ تعال تعال يا عمي، هذا هو، حطك بالسيارة. اتركه لك، اتركه اتركه اتركه. شو اتركه؟ بده ينقطش قال. ليه بتنقطش انت يا حلو؟ لك شريط، شريط الهون الطالع مني. شريطك اللي طالع منك؟ ايه في شريط طالع منك، كيف بفوتوه هيدا؟ بروم البكرة، بروم البكرة. شو بكرة شكرة؟ كيف بدي ابرم هيدي؟ عرفت كيف. ها ها. شكرا شكرا، ما عاد بدي انقطش. شو في بقلبك انت يعني؟ شوف شو هلا، شو مسجلين عليك؟ اغاني طربية قديمة لفنانين إلهم قيمة. إيه خليك هون انت والمسجلة وخوضوا علاقة أبوية حميمة. مع مين عم بحكي؟ فكرة وسيناريو إلي عبد النور، إخراج وتنفيذ جو كريم، تمثيل فراس كحيل، ذو الفقار خضرة، وإلي عبد النور. مونتاج فيديو سمر معربس.